اسمع اسمع، هاي انا عندي هذاك اليوم واحد الله موفقه عراقي ملياردير. طبعا انا بالامارات انا العراقي الوحيد اللي طالع على الخلفية مالته، ما عندي فلوس، هذول كلهم مليارديريه. المهم الله تقول ما عندي فلوس، راح يجيني يوم اروح اخذ وراك، الحقك من تطلع من الجيم، شوف وين تروح، تطلع تغسل وتروح. راح اضم. المهم فاجى للتمرين، كان شو يقول لي؟ قال لي: كابتن، انا اليوم اريدك تضغط علي. قلت له: اضغط عليك على شنو؟ كان يقول لي: والله انا متندم، انا البارحة فتحت. قلت له: ايش فتحت؟ كان يقول لي: ماكو، اكلت بس معون بقلاوه واكلت الفطور، وبعد ما اكلنا الفطور والله عزموني الشباب على شاورما واكلت وياهم اثنين. تمام؟ قلت له: بس هذني؟ قال لي: بس هذني. قلت له: شو تريد تسوي مثلا هسه على مود نحرقهن؟ قال لي: اضغط علي بال cardio، اضغط علي بال cardio. قلت له: ماكو مشكله، اضغط عليك بال cardio. قلت له: تعال اطلع على، خلصنا تمرين، بعدني حافظ هي، خلص تمرين، قلت له: تعال اطلع على ال treadmill. طلع على ال treadmill، لابس الساعة مالته وحاط الجهاز، مشى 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 30 دقيقه. خلصنا 30 دقيقه، قلت له: ايش قد كالوري حرقت؟ كان يطلع 200، 200 كالوري. عشتي لك. قلت له: 200 كالوري، فوت على جوجل، فوت على جوجل. طلع ال 200 كالوري ايش قد؟ بقلاوايه. طيب وين بقلاوايه؟ والله العظيم اثنين قطعتين. قلت له: هذني بقلاوايه واحدة بس. قلت له: لو شارب حبايه اسهال احسن لك من هذا التمرين كله. والله صح، هي هاي اللي موتني واقوله، يعني تحس كانه قاعد تقول كلام يحتاج هالجدال، يعني عملية ما معقده، والله العظيم ما معقدة. اللي يدخل واللي يطلع كل واحد له رقم وخلاص، ما في. والله كلامك صح 100%، بس هو فعلا اكون يعني شفت من تشرحها بهاي الطريقة للامانة تزرع براس الشخص شغله ما راح ينساها، لانه راح يقول okay. لا خطيه، صار جوا عينه اسود راسا. فعلا. حبط. 100%.